سلام حبيباتي، السلام عليكم. هيا نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم جيتكم بكروكي بالجلجلان. كما راكم تشوفوا معنا كاس زيت، كاس سكر، 6 حبات بيض. نخلطوا الخليط جيدا حتى يذوب لنا السكر. نزيدوا له مبشور قارص، نحطو قارص. تاني نجيبو 3 مغارف جلجلان، نخلطو مليح. ومن بعد نزيدو الفرينة، 4 كؤوس فرينة، ونخلطو العجينة. نخلطو العجينة نلموها، يعني ماشي نعجنوها، تلمي العجينة. يدير لك quantité، هذا 4 كؤوس يديروا لك quantité جلجلان، يديروا لك عفوا quantité كروكي. كما راكم تشوفوا بعد ما لميتو حطيتو، جبت صفار بيض، حطيت له شوية قهوة باش ما تجيش فيها ريحه البيض. ومن بعد طلي الصفار البيض فوق الكروكي، كروكي كما راكم تشوفوا هكا. ومن بعد ندخلوه في ال four، يطيب على 180 درجة. بعد ما طاب نقطعوه هكا كما راكم تشوفوا. حبيباتي j'aime commentaire اذا.